السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شلونكم حبايب قلبي؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله الجميع بخير. نبتدي بالصلاة على محمد وعلى محمد. واليوم تشرفنا بزيارة سيدي مولاي موسى بن جعفر. الحمد لله والشكر ودعيت لكم الكل والجميع حبايب قلبي. مثل ما قلت لكم أعتذر أني أتأخر على الفيديوهات. وهاي هنا دنيا اللي يبزرنا ورحنا نطلع. الحمد لله والشكر. واحد هم شوي يعني يرفه عن نفسه بشهر رمضان، مو بس كله طبخ وهيك يعني. فزرت وندعيت لكم حبايب قلبي. أني لين أهل هناك قريب على الإمام، فأروح عليهم. مو دائما أني أروح، لا والله، يعني كل فترة يعني وهيك. بس الحمد لله والشكر الله وفقنا بعد. إن شاء الله يا رب يدومها علينا دائما، طلعات وقعدات وناسة مثل ما يقول. وهاي حبايب قلبي بعد شهر رمضان فيه خير وبركة. شقد واحد ما يسوي يعني قليل. أنا بتشريب لحم ويا بامية، بامية بدون لحم، هم ذول النباتيين. حاليا نحن يعني طالعين باقين العائلة نص، يعني مقسومين نصين. وهنا حبيت أسوي تحلية يعني بالمغرب، المغرب قبل الصلاة حبيت أسويها وأخليها عند تكون حارة. سويت كيك، كب كيك يعني صغار قليل، صينية. سويتها اليوم بالكاكوزي. هاي عندي هنا بيضتين أنا خليت، والبقراش وزبد وخاشوقتين لبن ويا حليب قليل. أنا ما عندي يعني مثل ما يقول معيار محدد. هاي عندي هنا عسل. أنا ما يعني أحب دائما الشكر، إذا أخلي كلش يعني خاشوقة هواي، خاشوقتين، فأنا خليت عسل طبيعي وياه. مرات أخلي وياها التمر أقطعه وأخليه نفس الطحين، يعني أرمده بالطحين ألوثنه مثل ما يقولون، وأخليه وياه ينفش، ما ينزل نهائيا، لأن وياه البيكنج باودر والفانيلا. مثل ما قلت لكم ما أحب الشكر، هو كله أمراض، هذا مسرطن. وقلاصين أنا سويتها صغيرة، طبعا طلعت ولا أروع من عندهم. هاي ضفتن. وعندي اللب قراش اللي أنا أسوي من عنده زيت جوز الهند. آخذ البقراش أني ما يعني أتركه أذبه مثل ما يقول، لا أستعمل بيه فد أكلات بالحلويات أدخله. هسه خليته ويا الكيك. أكو بيهم يقولون يلزق يعني بالبلعوم، لا لا ما بيه، بس انتم شوي يعني حركوه ويا الزيت والمواد هاي كلها يروح من عته ما يبقى. أنا هاي لين تعرفون شو بإيد وحدة يعني لازمة جهاز وجاية أصور، فيصير شوي عندي صعوبة. إن شاء الله أكملها لكم وتشوفوها. يا رب يدوم علينا الصحة والعافية والسلام والأمان على بلادنا، آمين يا رب، بحق محمد وآل محمد يا رب العزة. إن شاء الله هاي الظروف، هذا الكاكوزي قلت لكم حبايب قلب، إن شاء الله هاي الظروف تمر وتتعدى، أزمة وتنتهي بإذن الله الواحد الأحد، آمين يا رب العزة. وإن شاء الله يهل شهر رمضان ويعود علينا سنة ثانية بخير وسلامة، ونشوفكم إن شاء الله يا رب طيبين بالصحة والأمان على أمة محمد. ما نعرف والله ظروف هاي الشباب، الله يحفظ مقدساتنا وشبابنا. حبايبي هذا القالب أنا عندي قلت لكم صغير، حاليا دهنته بدهن زيت. أنا هاي راح أقسم من عدها قسمين هاي العجينة. هاي شوفوا العجينة نص أبيض هنا راح أخليه شوي. أنا عندي هاي الطفلة يعني إلا أني أصور إلا أني أصور، فتشلع قلبه بالتصوير. شوفوا شلون يعني ما تجيبه، ماكو تبقى تبكي ما تخليني أنا أشتغل شوية. هاي إلها هي الحركات هاي مالتها مثل ما يقول خلف الكواليس. هاي وراح أسوي من عدها قالب صغير هم جوزي. هاي خليت أنا هنا الكاكوزي. الكاكوزي بي طبعا صحي، وللي فاقدين الشهية وما ياكل، واللي يربي هو عضلة الوجه، هذا هو طبيعي لأن زراعة كلها زراعة. العلبة مالته ب25 أجيبها تبقى عندي هواي.
وهاي بعد ما أحركن هم أضيفهن بالقالب الثاني، عندي قالبين صغار. تحلية وراها، احنا والله ما نرغب دائما على الحلويات، بس كل فترة، مو يعني هم دائما لا، قليل منها. نسوي بالحلويات بالتمر كل شي طبيعي، بس هذا لين طبيعي من عده. تعرفون يقول لك لا تاخذ التمن كله أمراض، الخبز كله أمراض، لا عاد شلون. الله المستعان. إن شاء الله كل القادم أفضل وخير حبايب قلبي. أنا هاي دهنتهن القالب ونزلت بيه الخليط. هسه بس هيك أضربهن أطلع من عتن الهواء، وراح تريد تشكيلة هي الطفلة الصغيرة، لأن أسوي لها وحدة هي ما أخلي لها وايد مال كاكوزي. راح أضيف عليهن إضافات شوية هنا، أنتم حسب الرغبة. أنا دائما أحبه يعني شي على طبيعته، يعني سادة، بس هي بعد عجبها هاي. قلت أسوي لكم فيديو وأحكي وياكم وأشوفكم شلونكم حبايب قلبي. اعذروني إن أنا للي ما عليك إلهم، اعذروني وإي والله، وظروف عدنا تعرفونها بسبب الحرب هاي. الله يرحم ماتنا إي والله أجمعين، وهم جابوا شهداء، الله يرحمهم برحمته الواسعة. هاي حبايب قلبي شوفوهم، طبعا ورا الفطور هاي طلعناهن، وأنا خليتهن ورا الآذان، ورا صلاة المغرب. هذا الكاكوزي سويته، طبعا طلعن ولا أروع من يمهم. هسه كلش هن حارات بعد. أنا هذا راح أشرب قلاص كاكوزي وياهن، يعطي نشاط وطاقة وحيوية، ويعني حتى الإنسان إذا ما ياخذ من عنده هو يسد الحاجة. هو أكو عندنا هم للقولون، هواي أشياء بيها، يعني منتجات ولا أروع من عندها، كلها صحية وزراعة، ما بيها يعني أي أضرار. إحنا هي من يمها اعتمدنا والاعتماد على رب العزة، بعد ما ناخذ يعني علاجات وهيك، قليل شيء قليل من عندها. يعني أقولكم استهلاك غيرته أكثر هي من يمها. هاي بنتي قالت خليني أفتح من عتن، هن كلش حارة طبعا ولا أروع من عتن. أنا خليت عسل بالنص خليت بيها عسل، يشوفونها يعني بيها طراوة من النص، لأن أنا ما مخلي بيها شكر. للي يحبون الحلا هاي حارة مثل ما قلت لكم، ولا أروع منهن، الريحة كلش طيبة ما شاء الله عليهم. والله يسهمكم العافية، تمنيتكم وياي حبايب قلبي. هذا أنا أحب الكاكوزي مالتي، قهوة هم قبل الفطور مثلا ناخذها، نشاط، كله نشاط حيوية. زراعة هاي ما تأثر نهائيا، ما بيها أي تأثير. إن شاء الله يعود علينا شهر رمضان بخير وصحة وعافية. وهاي حبايب قلبي هم سويت كباب، ما شاء الله ولا أروع منه، يعني خليت بيه مواد كلش كتار، لحم مفروم، كباب، فلفل بارد حار، هاي خليت وياه الريحان والنعناع البهارات مالته، وبصل بوتيت، يعني كلش صار ولا أروع من عنده أشكال. خليت وياه حتى قليل من الشمع مالته الألوانة، وخليت وياه هاي المرة يعني شي غريب انتم ما أعرف، لأن من سويته وطلع ليش مرة كلش طيب، فحبيت أنزله. شوندر هذا، شوف اللون شلون مالته، طلع يعني على لون حمار، كلش طيب ولا أروع من يمه. وهاي هنا سويت بعد وياه تشريب دجاج، أنا هاي سويت بها، عندي مزجت مال السحور ومال الفطور وياها. وما شاء الله هو شهر رمضان يجمع، ما يبقى على مثل ما يقولون أكلة وحدة. أنا هاي راح أضيف عليها من الفطر الريشي، نريد نعززه بقيمة غذائية، يعني طاقة. لفيت كبة هم بالسحور، هاي جايتكم أنا بيها ما شاء الله حبايب قلبي. كل اللي يريد يشتهي، اكو بيهم نباتين، انا اسوي بيها لحم او بيها غير لحم. هاي افرسها واخليها بالمجمدة اكيسها، واسوي يعني قلت لكم اشياء هواي هاي وياها. هاي هنا عندي اليوم اريد اسوي اللقيمات، هذا الطحين. انا راح بس اكمل العجن وياكم، وان شاء الله مرة ثانية اقدمها لكم، لان صراحة سويتها وأكلوها ورا الفطور. سويت من عتها معون، أنا هذا القلاص سويت بيه قلاصين ونص، نفس القياسات، وقلاص نشا، هذا قلاص نشا وياه، وقلاصين طحين.
وخليت خاشوقة واحدة مال شكر كالعادة. خليت وياه عسل، ما أحب يعني القلاص. هاي عندي اللبن قليل وراح أخلي وياه حليب، آخذ من عنده قلاص ونص. أنا ما أريدها خفيفة ولا يعني فد مرة عجينة سميكة، لا وسط. هاي بعد ما عجنت العجين، يمكن تقدم العجين ما شوفتكم يا شلون سويته. هذا عجنت بس للفطور، خبزت من عنده أنا حاليا برا، يعني بالترك أخبز ورا. وهاي التحلية ما شاء الله عليها حبايب قلبي.